من اكتر القرارات الصعبه اللي مريتي بيها انك تبيعي دهب. ايه اللي خلاكي تاخدي القرار ده؟ قله المعروض بالنسبه للشغل، وانا مش موظفه، ما عنديش راتب شهري في حاجه من اي جهه يعني. وكان لازم ما اتسولش او ما اطلبش. فعشان كده قلت خطوه جيده، ابيع شويه كراكيب الذهب اللي عندي دي كلها ونحطها وديعه، ويبقى فيها شبه راتب شهري اقدر امشي الحياه. ولما ده حصل يعني خدتي القرار بسهوله؟ انت عارفه دهب الست ده بيبقى حاجه غاليه قوي عندها. انا احتفظت بحاجه واحده بس من الذهب، بعت كل اللي كان جاي لي بقى هديه واللي انا كنت مشترياه وكده. احتفظت بحاجه واحده بس. كانت حاجه غاليه عليكي؟ يعني قلت يبقى في حاجه بقى، يعني يبقى في حاجه.